هذا العام بالنسبة للحسيمه ما كاين. اول حاجة رجال الامن الامام شنو خرج، كنخرج من الدار ما كاين عند الباب، ما كيخافش. البارح لا اسمح لي علموكم البارح ان انتم جايين، الله اعلم بحال كنعرف انا انتم جايين جحيدوهم من الساحة. انا الاسرة ديالي جات الجالية المغربية مقيمة بفرنسا، حطات رجلها النهار الاول، النهار الثاني قطعت وسطها مشات بحالها، قالت لي ما نقدرش انا نبقى بالحسيمه. علاش؟ وحنايا الملف ديالنا ملف حقوقي واطلاق جميع سراح المعتقلين اللي كنطلب منكم. هادشي اللي بغينا. مرحبا بكم. انا ساكن في الحسيمه، ولد الحسيمه. لا ماشي برا، انا ولد الحسيمه. باش نعاونكم، ما خصكم انتم تعاونوا.